بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. قول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمركم، صدر الله تبارك وتعالى هذه الأوامر، وهذا فاصل جديد من هذه السورة فيه مجموعة من الأحكام يعظ الله تبارك وتعالى بها عباده المؤمنين. صدرها بقوله: إن الله يأمركم، فالله سبحانه وتعالى هو الذي يأمركم، وهذا فيه تعظيم لهذا الأمر، وهو أنه أمر الله تبارك وتعالى، وأكده جل وعلا إن الله يأمركم، أي أيها العباد المؤمنون، أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. الأمانات جمع أمانة، وهي كل ما اؤتمن يعني العبد عليه، وأعظم هذه الأمانات بالنسبة للعباد أمانة الحكم، وذلك أنها أمانة من طرفين: أمانة من الله تبارك وتعالى، فالله هو الذي يقيم هذا الديت، ثم أمانة كذلك من العباد، فإن من أسند إليه الحكم قد ائتمنه يعني الناس على دمائهم وأموالهم وما يقع بينهم من خصومة واشتجار، أن يحكم فيه بالعدل. كل مقدرات التي عنده هي أمانة عنده تحت يده، هو مسؤول عنها، فهي أعظم الأمانات. أعظم أمانة يؤتمن عليها إنسان أمانة الحكم، مسؤول عن الصغير والكبير فيه. لذلك قال النبي: إنها أمانة الحكم، قال يا عبد الرحمن: إنها أمانة، وإنها ويوم القيامة خزي وندامة إلا من أخذها بحقها وضع في حقها. وقد جاء أيضا قول النبي صلوات الله وسلامه عليه: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام راع، أي لكل ما تحت يده، وهو مسؤول عن رعيته، هو مسؤول يوم القيامة عن رعيته. وقد ذكرنا في الحلقة الماضية كيف أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لما عزي من ابن عباس رضي الله تعالى عنه بعد أن طعن، وقيل له يعني: أبشر يا أمير المؤمنين، صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحسنت صحبته، ثم مات وهو عنك راض، ثم صحبت صاحب رسول الله وهو أبو بكر، وهو صاحب رسول الله. يعني إذا أفرد وقيل صاحب رسول الله لا ينصرف إلا أبو بكر، فإنه هو الذي صاحبه قبل البعثة وبعد بعثته، ولم يفارقه في موطن من المواطن قط. لم يكن هناك موطن كان أبو بكر مفارقا للنبي صلوات الله وسلامه عليه، وضمنها الموطن الذي لم يصاحب النبي غيره، وهو موطن الهجرة. الشاهد قال له أيضا ابن عباس يقول لعمر: صحبت صاحب رسول الله وأحسنت صحبته، أي كنت وزير صدق له، ثم مات وهو عنك راض، ثم صحبت صحبة رسول الله. يعني أنت عندما كنت أميرا، يعني يا عمر، قد صحبت أصحاب النبي وكانوا أحسنت صحبتهم،
قال ولئن مت يعني فإنهم عنك راضون، كل أصحاب النبي راضون عنك. فقال له وكان يعني عندما كلم هذا الكلام نائم على سريره قال أجلسوني فأجلسوه. ثم قال له يا ابن عباس أما ما ذكرته من صحبتي لرسول الله وإحساني لصحبته ثم موته وهو عني راض فذلك من الله وفضله، وأما ما ذكرت من صحبة صاحب رسول الله ثم موته وهو عني راض فذلك من الله وفضله، ثم ما ذكرت من صحبتي لصحبة النبي صلى الله عليه وسلم وإحساني صحبتهم فذلك من الله وفضله. ثم قال له والله لوددت أنه لا لي ولا علي، وددت أن الأمر كفافة، يعني يقول أتمنى أن يكون الأمر عند الله تبارك وتعالى كفافة، لا لي ولا علي، يعني لا لي حسنة في مقابل هذا كله ولا علي سيئة، أكون متعادل الحسنات والسيئات والله. ثم ذكر له السبب في هذا قال والله لو أن بغلة عثرت بالعراق لسئل عنها عمر بين يدي الله عز وجل. مجرد أن تعثر بغلة في العراق يسأل عنها عمر بين يدي الله تبارك وتعالى، يعني فكيف بهذه الجموع العظيم من أهل الإسلام وأن الله سائلني عن يعني الصغير والكبير فيه. ولذلك قيل إن عمر قد رآه بعض الصحابة بعد موته بعام فقال له ما فعل الله يعني بك؟ فقال لم أفرغ من الحساب إلا الآن. قال له ما فرغت الآن من السؤال إلا الآن بعد عام من موته رضي الله تعالى عنه وأرضاه. الشاهد على كل حال أمانة الحكم أعظم الأمانات، ودونها بعد ذلك كل ما يؤمن الإنسان عنده. فالرجل يعني الذي ولاه الله تبارك وتعالى ما في بيته أمانة عنده، زوجته وأولاده، والمرأة هي أمينة كذلك على ما اؤتمنت عليه في بيت زوجها. الخادم في مال سيده يقول النبي راع وهو مسؤول عن رعيته. الأمانات كل ديت أمانة إما من الله تبارك وتعالى وإما من العباد، وكل مسؤول عن هذه الأمانات، فهذه أعظم الأمانات. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، فكل ما اؤتمنت عليه يجب أن تؤديه إلى أهلها. وهنا بالنسبة لأمانة الحكم هذا أمر من الله تبارك وتعالى للأمة للرعية أن يولوا الحكم الأهل المؤهل لهذا الذي فيه الأهلية بهذه. وقد نص يعني أهل العلم على من تكون له الأهلية ممن هو من أهل الدين والاستقامة والشجاعة والقيام بالأمر كذلك من المواصفات كما قال النبي الأئمة من قريش. هناك مواصفات ذكرها أهل العلم في من له حق يعني يجب إسناد يعني الأمانة إليه. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، فهذا أمر للأمة كلها. ثم قال وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. هذا الأمر هنا لمن أسندت إليه الأمانة أن يحكم بالعدل، لأن هذه الأمانة التي وكلها أسندت له من قبل الناس بأمر الله تبارك وتعالى، وهي تعتبر ولاية من الله تبارك وتعالى، فالله يؤتي ملكه من يشاء جل وعلا. وإذا حكمتم أي أيها الحكام يا من وليتم الأمانة أن تحكموا بين الناس بالعدل. العدل اللي هو خلاف الظلم، أن يعطي كل ذي حق حقه لا يجور. ثم قال جل وعلا إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله الذي يأمركم بهذه الأوامر يعظكم بها. نعم الأمر، نعمة أوامر الله تبارك وتعالى، أوامر عظيمة هذه التي يأمركم الله تبارك وتعالى بها. إن الله نعم ما يعظكم به، يعني نعمة هذه الأوامر، حسنت هذه الأوامر التي يأمركم الله الذي يأمركم بها سبحانه وتعالى. ولا شك أن ما يأمر الله تبارك وتعالى به عباده حسن، فكونه يعني الأمر هنا بإسناد الإمامة والإمارة إلى أهلها، ثم أمره الولاة بأن يحكموا بالعدل، هذه أوامر حسنة عظيمة. ثم قال جل وعلا إن الله كان سميعا بصيرا. عقب الله تبارك وتعالى على هذه الأوامر وهذه الموعظة بأنه سميع بصير، وهذا فيه وعيد، وكذلك في وعد بأنه سبحانه وتعالى أن من قام بالإحسان فالله سميع بصير له، لا
يضيع الله تبارك وتعالى من إحسانه شيء. وكذلك من فعل الإساءة وقام بالخيانة فالله سميع بصير، فإنه سبحانه وتعالى سميع وبصير لا يغيب عنه شيء من عمل عباده، وبالتالي يكون هذا تهديد. فهذه التعقيب على هذه الأوامر بتذكير الله تبارك وتعالى العباد بأنه سميع بصير، فيه وعد لأهل الإحسان ووعيد لأهل الإساءة. ثم قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. يا أيها الذين آمنوا نداء خطاب من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين يعقبه أمر فيه يا أيها الذين آمنوا للتهيج على الفعل عندما يصفهم الله تبارك وتعالى بمسمى الإيمان. ابن مسعود يقول: إذا سمعت، قال واحد عظني يعني موعظة من القرآن، فقال له: إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا فرعه سمعك، فإنه إما أمر يأمرك الله تبارك وتعالى به، وإما نهي ينهاك الله عز وجل، وإما موعظة يعظك الله تبارك وتعالى به. لما تسمع يا أيها الذين آمنوا يعني يقول له خليك اسمع زين، لأن هذا خطاب من الله تبارك وتعالى لك، أنت داخل في هذا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله، أمر بطاعة الله تبارك وتعالى، وقال أطيعوا الله هنا بدون أي يعني قيود، طاعة مطلقة. وأطيعوا الرسول كذلك بلا قيد، طاعة مطلقة، وذلك أن طاعة النبي صلى الله عليه وسلم هي طاعة لله عز وجل. ثم قال: وأولي الأمر منكم، وأولي الأمر معطوف على طاعة الله وطاعة الرسول، ليبين أن هذه وأولي الأمر أن طاعتهم إنما إذا كانت في طاعة الله والرسول، أما إذا كانت في معصية الله أو معصية رسوله فإنه لا طاعة لهم، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. الخالق لا يجوز أن يطاع مهما كان، أميرا، أبا، زوجا، رئيس عمل، كل هذا يطاع. هؤلاء يطاعون بأمر الله تبارك وتعالى إذا كان في طاعتهم طاعة لله ورسوله، أما إذا كان في طاعتهم معصية لله ورسوله فلا طاعة له. قال: وأولي الأمر منكم قال ثم قال جل وعلا: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. فإن تنازعتم مع أولي الأمر، وليس هنا إن تنازعتم يعني فيما بينكم وبين أولي الأمر في شيء. طبعا لا تنازع، من نازع الله تبارك وتعالى حكمه كفر، ومن نازع النبي كفر. يعني إذا قالوا أمر من الرسول وقال له يعني افعل وقال لا لما تأمر بهذا يكفر. وإنما التنازع هنا إنما التنازع مع أولي الأمر. قال: فإن تنازعتم في شيء، ومعنى التنازع يعني كل يظن أن الحق معه وأن الرأي له وأن ما يأمر به الآخر هو غير الحق ونحو ذلك. قال جل وعلا: فردوه إلى الله والرسول، يعني أرجعوا هذا التنازع ليكون الله والرسول هو الحكم فيما بينكم من خلاف. والرد إلى الله رد إلى كتابه، لأن هذا هو حكمه، يعني حكم الله تبارك وتعالى في كتابه. والرد إلى الرسول رد إلى سنته وكلامه، فردوه إلى الله والرسول. قال جل وعلا: إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، إذا كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر فافعلوا هذا. مفهوم هذا يعني أن من لم يرد ما يتنازع فيه إلى الله والرسول ليس من الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر. اليوم الآخر يوم القيامة، سمي باليوم الآخر لأنه نهاية المطاف، هذه آخر الأمر، فيه يكون المستقر، يوضع أهل الجنة في الجنة وأهل النار في النار، ما في نقلة، يعني لا انتقال بعد أن يعني في إلى الناس في هذا اليوم. فالناس في الدنيا ينتقلون إلى البرزخ ثم إلى المحشر، ثم بعد ذلك هذاك اليوم الآخر الذي يكون يعني في ختامه وفي نهايته أهل الجنة في الجنة وأهل النار في النار، سمي اليوم الآخر بذلك. قال: ذلك يعني الرد إلى حكم الله وحكم رسوله خير، يعني خير لكم وأحسن تأويلا، خير من كل الوجوه. خير أنه خلص الإذعان هنا ليس للقوة والسلطان، وإنما الإذعان لحكم الله
وحكم رسوله، ثم إن هذا يحسم الخلاف، وذلك أن كلام الله تبارك وتعالى جامع، وما ترك الله تبارك وتعالى لنا يعني من أمر فقد أنزل كتابه تبيانا لكل شيء، وجاءت السنة مبينة ومفصلة، فهذا خير في ديت. ثم يعني هذا يعني فيه تأليف القلوب ووحدة المسلمين والقضاء على عن الخلاف، قال ذلك خير وأحسن تأويلا مآلا، فأحسن في المآل، أحسن في المآل في الدنيا بأن تجتمع الكلمة ويتفق أهل الإسلام، وكذلك أحسن مآلا في الآخرة من حيث يعني الجزاء عند الله تبارك وتعالى. ثم قال تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. هنا يعجب الله تبارك وتعالى عبده ورسوله محمدا صلوات الله وسلامه عليه من شأن جماعة هؤلاء من المنافقين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. يزعمون، الزعم إذا قيل الزعم هو يعني أن يقول الإنسان قول يشك فيه يعني المخاطب والحاكم على هذا الأمر، فهم زعموا هذا بمعنى أنهم قالوه، لكن الله تبارك وتعالى يبين أن مقالتهم هذه إنما هي يعني لا مصداق لها ولا تحقيق حقيقي لها، فهم زعموا وقالوا بأنهم آمنوا بالله، آمنوا بما أنزل إلى النبي وما أنزل من قبل النبي صلى الله عليه وسلم، ما أنزل من قبل النبي الكتب التي أنزلها الله على الأنبياء، لكنهم يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت، وهذا لا يلتقي هذا وهذا، يتحاكم يطلب الحكم إلى الطاغوت. قيل بسبب نزول الآيات هو أنه خصومة وقعت بين يعني أنصاري وبين يهودي في قضية من قضايا الدنيوية، قضايا أرض، فقال اليهودي قالوا نحتكم إلى أبي القاسم إلى محمد صلى الله عليه وسلم، فقال ذلك المسلم اليهودي قال لا، بل نحتكم إلى كعب بن أشرف، وهو رأس من رؤوس اليهود وعظيم من عظمائهم في المدينة، ويبدو أنه مبطل، وأراد أن إذا يعني كأنه يوالي كعب فيحكم له بمال اليهودي، وأما اليهودي يبدو كان محق في خصومته وأراد حكم النبي، لأنه يعلم أن النبي لن يحكم إلا بالحق، فالله يعجب رسوله من دعوة يعني هذا المنافق الذي يدعي أنه يؤمن بالله، يؤمن بما أنزل إلى النبي القرآن، والقرآن إنما أمر بأن يكون الحكم لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم، ويريد أن يتحاكم إلى الطاغوت. الطاغوت صيغة مبالغة من الطاغي، طاغي اسم فاعل، فإذا بالغنا نقول طاغية بزيادة تاء التأنيث، وإذا بولغ يقول طاغوت بزيادة الواو والتاء. والطاغوت قيل كل ما جاوز العبد حده، به ما جاوز به العبد حده من متبوع أو رئيس أو مطاع أو معبود. فالذي يضع نفسه في موضع الرب سبحانه وتعالى والتشريع، يقول هذا حلال هذا حرام، أو يضع نفسه في موضع الحكم بدل من الرب جل وعلا، فالله هو الحكم والحكم له سبحانه وتعالى، ومن يحكم بأمره حكم بالحق، ومن يحكم بغير أمره حكم بالباطل وبالزور، فهذا طاغوت يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت، إلى هذا الذي يعني وضع نفسه في مقام وفي حق الرب تبارك وتعالى بأن يحكم من عند نفسه. قال جل وعلا: وقد أمروا أن يكفروا به، يعني قد أمرهم الله تبارك وتعالى في الكتاب أن يكفروا بالطاغوت مطلقا،
ما يعبد من دون الله تبارك وتعالى وما يتحاكم له دون الله. قال جل وعلا: يريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا، يعني أن هؤلاء إنما هم تابعون للشيطان، والشيطان يريد أن يضلهم ضلالا بعيدا، ضلال بعيد عن الحق، يعني يأخذهم بعيدا جدا عن الحق. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. إذا قيل لهؤلاء المنافقين تعالوا، أقدموا يعني إلى ما أنزل الله ليحكم بيننا، وإلى الرسول موجود يعني في وسطنا. قال جل وعلا: رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. رأيت المنافقين، منافقين جمع منافق، والمنافق هو الذي يظهر الإيمان ولكنه يبطن الكفر. هذا المنافق نفاق اعتقادي، وفي نفاق أقل من هذا وهو النفاق العملي، وهو مؤمن إذا كان مؤمن لكن فيه من خلال وصفات المنافقين كالكذب، خلاف الوعد، خيانة الأمانة، فجر في الخصومة، كما قال صلى الله عليه وسلم: 4 من كن فيه كان منافقا خالصا. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا خاصم فجر. ففيه هذا الذي فيه ال4 هذه الصفات اجتمعت فيه يكون منافق خالص. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق، فيكون فيه خصلة من النفاق مع يعني خصال الإيمان. فقال الله تبارك وتعالى: هؤلاء المنافقين يعني إذا قيل لهم تعالوا إلى حكم الله وحكم رسوله رأيتهم يصدون عنك صدودا. يصدون يعني بأنفسهم من صد لازمة، أو يصدون إذا جاءت متعدية يصدون غيرهم، والصد هو المنع عنك، يعني الرسول صدودا، تأكيد لصدهم وبعدهم عن حكم الله وحكم رسوله. قال جل وعلا: فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. هذا سؤال يراد به يعني التعجيب يعني التفظيع لأمرهم وحالهم الذي صاروا إليه. كيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم، يعني كيف يكون حالهم؟ ما هديت، طبعا هيصرخون ويستغيثون. كيف إذا أصابتهم مصيبة يعني في الدنيا بما قدمت أيديهم، بسبب ما قدمت أيديهم، وهو يعني تحاكمهم إلى غير حكم الله وحكم رسوله. ثم جاءوك، يعني إذا أنزل الله تبارك وتعالى بهم عقوبته الدنيوية هذه يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا، يعني ما أردنا بأن نذهب إلى يعني كعب بن الأشرف أو غيره إلا إحسانا وتوفيقا، يعني بين المتخاصمين، ونريد الإحسان ونريد أن نصلح ونريد أن نلم شمل هؤلاء المتخاصمين. فلا ولا شك أن هذا ليس إحسان وتوفيق، فإن تحكيم يعني اليهودي فيما يعني الخصومات بين المؤمنين وترك حكم النبي صلوات الله وسلامه عليه فيه من الفساد ما الله به عليم. هذا رجوع إلى سلطان كافر وترك يعني سلطان الله تبارك وتعالى وحكم النبي صلوات الله وسلامه عليه. فكيف يكون هذا إحسان وتوفيقا؟ يحلفون بالله إن أردنا، يعني في ظنهم إلا إحسان وتوفيقا. قال جل وعلا: أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم وأنهم كاذبون وإنما هم مبغضون لحكم الله وحكم رسوله. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم، يعني بالعقوبة. لم يعني هنا صرف الله تبارك وتعالى رسوله أن يعاقبهم، وعقوبتهم هذه تستحق القتل، لأنه إذا قيل له تعالى إلى حكم الله ولم يرضى وذهب إلى حكم غير الله تبارك وتعالى فقد كفر، وهذا يستحق القتل. قال تبارك وتعالى: فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وكان النبي لا يقتل من أصحابه من يعني قال كلمة كفر وكذا وظهر نفاقه على هذا النحو، وكان يفعل هذا خشية من أن يقول الناس إن محمدا يقتل أصحابه صلوات الله وسلامه عليه، فيخوف هذا الناس وينصرفون عن الدين.
قال جل وعلا فأعرض عنهم وعظهم، لكن عظهم يعني أن يوجه لهم كلاما فيه زجر عن العمل الذي عملوه والمعصية التي ارتكبوها. وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا، قل لهم في أنفسهم في خاصتهم، يعني اجتمع بهم في خاصتهم سرا، وقل لهم قولا بليغا، قولا بليغ يبلغ يعني المقصود ويبلغ القلب، ويوعظون فيه وعظ مباشر حتى تصل هذه يعني المعلومة إلى قلوبهم. ثم قال جل وعلا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. هذا بيان أن الله لما أرسل الرسول مو مجرد أنه مبشر يعني باصطلاح الناس مبشر نصراني يقول الحق وخلاص كل واحد هو يعني وشأنه يختار ما شاء ويفعل ما شاء، لا، بل الله تبارك وتعالى أرسل الرسول ليطاع كذلك، ليكون له سلطة وأمر في الدنيا. قال وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، أن من اتبع هذا النبي يجب أن يطيعه، فإذا قال له افعل يفعل، لا تفعل لا تفعل، يحكم في حكم مما يشتجر فيه الناس فيقبل حكم الله تبارك وتعالى. هذا هو مهمة النبي، ليس مجرد أن يقول لك الأمر يبلغك أمر الله وخبره ثم كل يفعل ما يحلو له ويتحاكم عندما يحلو له، لا، بل قال جل وعلا وما أرسلنا من رسول أي رسول إلا ليطاع بإذن الله. فالمؤمن الذي يتبع هذا النبي يجب أن يطيعه ولو في أمره الخاص. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ما ليس له أن يختار غير أمر الله تبارك وتعالى وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، يعني يجب على من آمن به أن يطيعه، أذن الله تبارك وتعالى بهذا. ثم قال جل وعلا، هذا طبعا توجيه لهؤلاء المنافقين أنهم يعني في حل، كأنهم ظنوا أنهم في حل من أن يأخذوا حكم النبي في خصوماتهم أو لا يأخذوا حكمه. قال لا، النبي هو الله أرسله سبحانه وتعالى ليطاع بإذن الله. ثم قال جل وعلا ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. هذا توجيه من الله تبارك وتعالى وحض لهؤلاء الذين يعني تحاكموا إلى غيره وفعلوا هذا الفعل الشنيع الكبير العظيم في الكفر، أنهم يعني ينبغي أن يعودوا ويستغفر الله تبارك وتعالى. لو أنهم إذ ظلموا أنفسهم، حيث أنهم ظلموا أنفسهم أي بتحاكمهم إلى يعني حكم الطاغوت، جاءوك يعني يا محمد صلوات الله وسلم فاستغفروا الله أولا لهذا الذنب العظيم الذي يقع منهم، واستغفر لهم الرسول، طلب النبي لهم يعني من الله تبارك وتعالى المغفرة، لوجدوا الله توابا رحيما. وهذا من رحمة الله عز وجل وإحسانه أن وجه هؤلاء الذين ارتكبوا هذه الجريمة الكبرى الكفر بأن يعودوا إلى الله تبارك وتعالى، يستغفر الله، استغفر لهم الرسول، يدعو لهم النبي صلى الله عليه وسلم فيشفع لهم عند الله تبارك وتعالى بأن يمحو الله تبارك وتعالى ذنبهم. قال إن فعلوا هذا، لو فعلوا هذا وجدوا الله جل وعلا توابا رحيما. وقوله لوجدوا الله توابا رحيما يعني لتحقق يعني هذا الأمر، وأن هذا الأمر وهو قبول المغفرة واقع ديت، فإنهم سيجدون الرب تبارك وتعالى أنه تواب. الله من صفته أنه تواب كثير قبول توبة عباده سبحانه وتعالى، رحيم بعباده، ومن هذا أن يغفر لهم ويتوب عنهم من هذا الإثم ويغفر لهم هذه يعني الإثم العظيم الكبير برجوع من الله تبارك وتعالى واستغفاره. ثم قال جل وعلا فلا وربك، هذا قسم من الله تبارك وتعالى، يقسم الله بنفسه جل وعلا. قال فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ونأتي إلى معاني هذه الآية إن شاء الله في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا،
استغفر الله لي ولكم صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.